صباح الخير حبيبات القلب، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بعد الصلاة والسلام على رسول الله. اول حاجة حنقول لكم بلي انا صاحبه قناة حلويات جزائرية ورقية، عاودت فتحت لكم قناة جديدة حبيبات قلبي طلبا منكن. يعني اي وحده دخلت وعرفت القناة تاعي يقول لك شرفتيني، يقول لك ما تبخليش عليا حبيبتي ب j'aime او اشتراك على القناة. الله غالب حبست القناة الاولى parce que عندي ظروف صحية، عندي عامين وانا عندي ارتخاء في الاحبال الصوتية. انا راح ندير le possible نتاعي كي نكون مليحة راح نحط لكم فيديوهات ان شاء الله كالعادة تستفادوا بها، نتوما ولا الحلواجيات ولا المبتدئات. كالعادة اليوم جبت لكم فيديو هذا برك باش يعني محاولة فيديو اول parce que عندي عامين ما حطيت فيديو. حبيبات القلب، راح نهضر لكم شوية على سعر اللوز وسعر الحلويات. على بالكم اللوز بزاف راهو غالي، انا من جهتنا راهو 260 حتى 280، bon نواحي القليعه بليده هكذا. وبالنسبة لسعر الحلويات كما راكم تشوفوا عندي مقروط اللوز، الحاجة اللي ترفد اللوز كيما مقروط اللوز المخبز، الدزيريات، المحنشه تاع العجين، القنيدلات، هذو الحاجة اللي ترفد اللوز يبداو من 19 mille حتى 20 mille بالنسبة لي انا، وعلى حسب ال grammage تاع الحبة. كاينه اللي تحب حبه كبيرة، كاينه اللي تحب حبه صغيرة، donc على حسب ال grammage نتاعها. وكاين كيما عفوا العرايش، الكعيكعات، هكا حاجة اللي فيها هي العجين. يعني انا نبداها من 17 mille وعلى حسب décoration. و bien sûr les fruits، الكفتة نبداها من 18 mille وطلع على حساب الكبر، على حساب يعني الكبر واش يكون فيها، يعني هكذا تبدا البنات. وبالنسبة للبقلاوه كيف كيف 19 mille 18 mille على حساب الكبر ثاني كل علو. يعني نقول لكم ترقبوني ان شاء الله. قلت نبدا معكم، كاين فيديوهات ان شاء الله نحطهم لكم ولا وصفات بالكاوكاو باش تكون على كيما نقولوا في متناول الجميع. نسيي ندير le possible نتاعي باش نوصل لكم الفكرة. و bien sûr راح نحط لكم فيديوهات تاع اللوز، كاين بزاف اللي ما يستغنوش على اللوز malgré يكون غالي mais ما يستغنوش عليه. انا نسيي نوفق بيناتهم البنات، وان شاء الله نكون معكم في حلويات العيد في رمضان. نقول لكم برك ادعيوا لي بالشفاء ان شاء الله، هكذا باش نقدر نوصل لكم يعني كامل المعلومات. نهار اللي نقدر نهدر راني نهدر، ونهار اللي ما نقدرش نتوما ثاني لازم تسعفوني. يعني ان شاء الله كيما نقولوا نروحوا غير بالعقل. bon انا ما نقدرش نهضر معكم بزاف البنات، نقول لكم مشاهده ممتعة للفيديو، ما تبخلوش عليا ب j'aime، اشتراك في القناة، تفعيلات الجرس كي يصلكن كل جديد. مع السلامة حبيباتي، قبلاتي تحياتي لكم.